مرحبا بكم في محتوى اليوم اللي غنشرحو فيه ان شاء الله الفيديو فون الشيما ديالو ديال كاتافيل. اخترت لكم كوماكس لانه موجود في السوق وما تيستعملش بزاف ديال الاسلاك، تيستعمل 4 ديال الاسلاك. هو من بين مجموعه ديال لي فيديوفون اللي هما احسن ما كاين في السوق عندنا في المغرب. هو في الانستالاسيون ديالهم بحال اللي فيهم 4 ديال الاسلاك تقريبا نفس البرانسيب، ما عليناش لا في الكولور ولا في النواي بلون. اذا انا غادي نخدم اليوم باللي عندي اللي واجد عندي، ولكن نفس الشيما عندهم لا في الكولور لا في النواي بلون. غير هو كما تتشوفوا في هاد الصوره اللي كاينه قدامكم انني حاط لي بورتي وحاط لي كومبيني وفيديوفون ليكون، وحاط الشاشه و لاباري دو ميزير فولتميتر امبيرميتر الاميتر، وحط معايا كابتور كاميرا. متعجبوش لان هاد الكابتور كاميرا وهاد ليكون تيمكن ليا لوكاليزي بهم لي ديفو اللي تيكونوا في الانستالاسيون، وبالاخص الا كنت خدام في شي عماره وبغيت لوكاليزي الديفو ديالها تنحدد بهم بلاباري دو ميزير. تيمكن ليا نعرف لي طونسيون اللي كاينين ونحدد لي كابل ديال الكاميرا ديال السينيال فيديو، ونحدد الكابل ديال السينيال اوديو، ونحدد بطبيعه الحال لاليمونطاسيون البليس والموان. هاد النوع اللي انا خدام عليه اليوم ديال كاتافيل لاليمونطاسيون ديالو تتخدم ب 14 فولت، ولا بغيتي تقيسيا يمكن تعطيه حتى 12 13 فولت تيخدم. المهم انا اليوم غادي نشرح غير الانستالاسيون ديالو والكابل. تيجيو معاه هاد لي كابل هادو فيهم 4 ديال الالوان موبيرين بال 1 2 3 و 4. ال 1 هو لو روج، لو 2 هو لو بلو، لو 3 هو لو جون، لو 4 هو لو بلون. غنشوفو ان شاء الله الشيما ديالو لان الشيما ديالو سامبليفي سهله، وغادي نركبوه. وبطبيعه الحال عنده كابل اليمونطاسيون 220. هذا هو ليكرون، هو هذا. وهذا هو الكاميرا، هذه هي الكاميرا. هنا واحد جوج خيوط خارجين من الكاميرا، واحد دو فيل ها هما خارجين من البورتي، هما هادو هاد الكحلين. هادو واحد فيهم واحد تيمشي لاكاج ديريكت، والثاني تيمشي تيدخل واحد ترونسفو ديال 12 فولت، تياخد 12 فولت من الترونسفو. خيط واحد يجي للبورتي والاخر تيمشي لاكاج. ماليناش اللي مهم عندنا حنا هو الانستالاسيون. دابا هنا الباب، هنا الباتما كاين فيها هاد الايكران. هذا انترفون، الا بغينا نزيدو انترفون بلا ايكران. هي الشيما كما تتشوفوها سهله ومنصومه في تتلقاها منصومه في سميتو في لاغير ديال ليكران. ولكن انا لاش بغيت نشرح وبغيت نفهمكم شي حوايج ربما تكون ما بيناش، وهو ان الان كما قلنا في الكابل اللي تيخرج مع كوماكس، اللي تيخرج مع هذا النوع ديال الفيديوفون، هو هذا. قلنا فيه 4 ديال الخيوط، 4 فيل، واللي هما يمكننا نستعملوهم في هذا الفيش ولا نستعملوهم في هذا. غير هما نردو بالنا كاين اختلاف ما بين هذا الفيش وما بين هذا.
هاد الفيش يمشي للكاميرا، هذا تيمشي للتليفون. هنا قلنا الى الان تنمشيو ديما هو لو روج. لو دو هو البلو. الله يجازيكم بخير، ردوا معايا البال لان شي حوايج مهمين هنا غتفهمون. لو روج البلو هو واخا تنطول شويه في الفيديو ولكن تنبغي نوصل المعلومه كما ينبغي، ونتمنى على الله نكون وصلتها. وإلا استفدتوا ما تنساوناش من الدعم ديالكم. اذا عندنا لو روج قلنا، لو بلو، لو جون، البلون. تيبقى نفس الكولور، هو لو روج، لو بلو، لو جون، البلون. الاختلاف اللي كاين هو لو روج هنا هو الاوديو. اوديو. لو بلو هو جي ان تي، هو لا ماس. 3 هو الفي سي سي. الفي سي سي الاوديو عرفناه اقل. اذا الاولاني هنا هو الاوديو، جي ان تي هو هو موان، الفي سي سي هو البليس. هي لاتونسيون. هنا الكات هو الفيديو. سمحوا لي غنمسح هاد قضيه ايكرون، نكتبها غير صغيره، نكتبها هنا. اذا قلنا الاول الواحد اوديو، ها هو مشى من هنا حتى الكاميرا في الواحد، اذا غتبقى يتسمى اوديو هنا، اوديو هنا. هاد الاوديو لا كومونيكاسيون جمعوها في خيط واحد، اذا نقصوا علينا واحد الخيط، لان نورمالمون في لا كومونيكاسيون العاديه ديال لي زانترفون الاولين ولا سميتو، كان دو فيل تيديو لا كومونيكاسيون، زائد الكومان اللي هو جي ان دي. دابا حنا تنهضروا على دابا فيل واحد اللي تيدي الاوديو، هو هذا سينيال اوديو تيدي هاد الفيل، هاد الروج مع جي ان دي. جي ان دي تيمشي معاهم كاملين. جي ان دي تيمشي مع لو جون، تيمشي مع الفي سي سي، او ميم طون تيمشي مع البلون، تيمشي مع لو سينيال فيديو. وغنعرفوا هاد القضيه كيفاش، لان تنخدموا غير بابعه الخيوط، ولكن الا كانت عندنا مسافه طويله يمكن نديرو طريقه اخرى في الخدمه ديالنا، ونخدمو اكثر من اربعه الخيوط، بان كل واحد في هاد الخيوط هادو نديو معاه جي ان دي ديالو، ونجمعوهم كاملين هنا، ونعاودو نجمعوهم هنا باش يكون عندنا السيليان مخيا. وشي حوايج تقد تاخد حتى سميتو الفيديو. تقد تاخد حتى سينيال فيديو تديه للتلفازه ديالك، الوقت اللي تيصوني عليك شي واحد في الباب، ما فيك ماطنون تتقلب فيديو، تتشوف التلفازه، تتشوف شكون اللي في الباب في التلفازه ديالك، تتخدم ليكرون ديال المونيتور، او ميم طون نتا تتشوف شكون اللي كاين في الباب. ولا يمكن تديها في لي سيستيم دالارم، تديها للدي في ار، وتتبروغرامي لو دي في ار على اساس انه تخدم الكاميرا على اساس ديتيكتور دو موفمون. الوقت اللي تيجي شي واحد تيابويي في الباب، لانترفون تيلونسي البورتيي، البورتيي تتكون الموفمون قدامو، تيبان الدي في ار تيسجل هذاك ليماج، ويمكن يسجل حتى الصوت. حنا هادشي دابا حنا غير تنشرحو، و ميم طون تنزيدكم معلومات اخرين اللي هما ما داخلينش ولكن معروفين. اذا علاش قلنا هنا هاد الفيش هذا اللي تيخدم الكاميرا ما يخدمش لانترفون؟ علاش؟ لان في لانترفون الان هو الاوديو، الدو كيما العاده جي ان دي،
التخوا كيما العادة في سي سي. تيبقى لينا رابعة شكون هو سونيت. علاش؟ لأن الميزة الزوينة في هاد كوماكس، الميزة المخيرة في كوماكس، وهو أنه البورتيي ما تتكونش فيها لاليمونطاسيون، تتكون ليبر. إمتى تتولي فيها لاليمونطاسيون؟ الوقت اللي تيجي شي واحد يابويي على البوطون، كاينه واحد لا ريزيستونس ما بين لو بلو، البوطون هو هذا، و لو روج. إلا تلاقاو هاد الجوج، لا صونغي كاينه فيه هو في ليكران، هي لو سينيال صونغي كاينه في ليكران، ما كايناش، ماشي تيصيفطها البورتي، غير تيتسد لو سيركوي هنايا بهاد لا ريزيستونس لي دايزه، ليكران تتصوني. ولكن خصها تصوني لنا مع هاد لانترفون، خاص لا صونغي اللي هنا يتسمع لينا هنا. اذا داك لو سينيال صونغي تيمشي لهاد لانترفون و تيتامبليفيا باش نسمعو الصوت. علاش داو ليه الصونيت، داو ليه الخيط ديالو بوحدو. اذا هذا رابع واخا هو ابيض، ماشي هو الفيديو، هو صونيت هنا، معناه هذا ما يخدمش لهذا. ديما نردو بالنا في لو روبير ديال الشيما اللي عندنا في لاغيير ديال ليكران، تنقلبوها و تنشوفو الشيما اللي عندنا ولا نشوفو الشيما اللي جات معاه الريفيرونس ديالو، لان كل حاجه عندها لي ريفيرونس، لا في الكولور لا في نواي بلون لا في كلشي. هما نفس الخدمه في ديال 4 فيل، ديال 4 فيل اوديو جي ان تي في سي سي فيديو. هاد سينيال فيديو هذا لا خديناه من هنا وشدينا جي ان دي، ها هي، وجينا دخلنا السينيال، دخلناه لبلاصه فيديو لا تيفي. غادي نشوفوه. هذاك الشيء علاش هنا تديو معنا ليكرون تيفي، باش يمكن لي نسيي واش السينيال واصل عندي هنا، لان قد تكون عندي مشكل في ليكرون في لافيشور، وباش غنعرف بان عندي مشكل في لافيشور الكاميرا مصيفطه ليا السينيال، تيخصني سورتي تيفي هنا باش نخدم. اذا لا سورتي تيفي اللي عندي هنا هي البلو اللي هو جي ان دي اللي هو لا ماسك، والسينيال فيديو اللي هو الوسطاني. تيمكن لي نسيب هادي بالتيفي، ولا ندير كابتور كاميرا، واحد لو كابتور كاميرا تنشدوه، كابتور كاميرا داك الدخلاني، هادي هي الكاميرا. نورمالمون تيكونو فيه 3 الخيوط، تيكون فيه البليس الموان فيديو، تنعطيو 2 فولت، وسينيال فيديو تنديوه ما بين الموان وما بين سينيال فيديو. والموان هو اللي تتعرفوه الشبكه في الكواكسيال وسميتو، اللي عارفين واللي ما عارفينش، حيت انا تنشرح للناس اللي هما ما عارفينش، اما اللي عارفين غا تنزيدو معلومات بعضياتنا. ونتمنى انني تستافدوا من الهضره ديالي، وسمحوا لي لان الشرح ديالي هو هذا. اذا قلنا ليكرون اللي كاينه فيها لايفي فيغ الكاميرا، وفيها واحد لايفي فيغ لانترفون، وكاينين وحدين اخرين فيهم 2 بورتي، تيمكن ديال الباب وديال الكراج. انا هاد النوع دابا اللي عندي هنايا اللي شرحت فيه هاد الجوج. هادشي علاش نقولو تيخصنا نشوفو اشنو مكتوب عندنا في الشيمال اللي هي كاينه في ليكرون. بحال دابا لا عنده باب واحد وبغى يدير غير بورتي واحد، ها هو تيدير بورتي واحد. الا بغى ديال 2 بورتي تيكون عنده جوج من هادو، فيه الان و الدو وفيه لانترفون. وغادي نشوفوه من هنا لقدام ان شاء الله في شي شرح اخر، غادي نجيب شي واحد ونشوفوه حتى هو. اذا قلنا هادو هما لي كابل، عقلوا عليهم، بالاخص بالنسبه اللي تيريباري، لان خصو يكون عارفهم وحافظهم. ومن الاحسن تخدموا بالفيش ديالهم ديال كوماكس اللي فيه لي كولور متابعين، لو روج لو بلو لو جون لو بلون. اذا هادشي ما نظن انها غتكون مفهومه. تتبقى واحد الحاجه وحده، كاين بعض
بعض ليكرون اللي فيهم هاد الفيش الاخراني هنا تيكون طويل شويه، فيه 8 تيركب معاه واحد الانغوجيستور ديال ليماج، تيركب هنا في الجنب ديالو، تيتزاد عليه، تيتزاد هنا في الجنب ديالو، انغوجيستري ليماج. هذاك الا ما كانش تردوا البال مع 3 و 4 تيخصهم يكونوا ملاقيين، تيصيفطوا معاه واحد الفيش فيه واحد الكابل هنايا، الا ما كانش هذا الكابل تتشد 3 و 4 تتجمعهم مع بعضياتهم وتسوديهم باش يبقاو مزيانين. غنشوفوا الكابلاج كيفاش غنديروا الكابل. هنا غنساو هاد لو روج، هنا لا تلاحظوا عندي فيسات، هنا عندي الفيش. اذا هاد لو فيش هذا غادي يركب هنا وغيخرجوا منه هاد 4 الخيوط، تيخصني نلاقيهم مع خيوط اخرين. هذاك الفيديوفون اشنو تنشوف؟ اذا تنخرج الخيوط ديالي ها هما، اذا هذا هو لو روج، هذا البلون، هذا لو روج، هذا لو جون. هنا كاين واحد الاختلاف، هذا لو جون هنايا في لي سينيال فيديو في لي كاميرا العاديين وداكشي تلقاه صفر هو لي سينيال فيديو، اما بالنسبه للكوماكس فهنايا الفي سي سي هو البليس. وهذا مهم بزاف واحد الحاجه، الا لقيتوه ديما غطيوه هو الاول، ديما ايزوليوه هو الاول، لان قد يخلق لكم مشكل الا تلاقى مع سينيال فيديو يحرق لكم الكابتور ديال الكاميرا، ولا تلاقى مع الصوت يقد يخلق مشكل. وحتى لان الصوت يمكن الصوت ما يخلقش فيه مشكل، لان كاين دي كوندونساتور سيباراسيون، لان الكوندونساتور تنعرفو ما تيدوزش فيها الكونتيني، تيدوز فيها غير الالتيرناتيف. غير هنا تنقول بان البليس الا مشات تتلاقى لك مع الكابل ديال الكاميرا غيخلق لك مشكل في الكاميرا، لان غادي يحرق لك هذيك لا سورتي، لان نورمالمون تتكون غير 1 فولت في لا سورتي ديال الكاميرا اللي هي دي سورتي فيديو هي 4. استسمح عيان شويه ضربني البرد. اذا لو جون قلنا لو بلون ها هو. اش ندير؟ اول حاجه تنشد ورقه عندي ونكتب فيها لي كولور اللي غنخدم بهم في الكابل اللي انا لقيت خارج في الانستالاسيون. اذا تنعزل واحد 4 ديال لي كابل تنخدم بهم، بحال انا عندي هنايا، والكابل ديما خصو يكون مزيان. وباش تاكد من الكابل مزيان انك تتلاقي ليه الخيوط ديالو وتتهبط لتحت وتتعباهم، تدير لي ميزير ديالك في لاميطر باش تشوف لا ريزيستانس واش طايحه، تيخص لا ريزيستانس تكون طايحه مزيان باش يكون بون كونديكتور. لان كاين وقتات تكون مثلا في 4 ايطاج ولا 5 ايطاج تيقول لك ما توصلني الصوره مزيان، لا ما توصلني الصوت ولا سميتو، تيكون المشكل ديال الكابل. بحال هنا حنا الحمد لله في المغرب عندنا نيكسونس، عندنا انجيليك، لي بون كابل، لا في لا باس طونسيون لا في تري باس طونسيون. دونك هاد الكابل هذا خدام في تري باس طونسيون، كابل ديال الفيديو فون سميتو، لان تيكون في 24 12 فولت 48 فولت وما جاوز ذلك، ما كاينش شي امبيراج اللي هو كبير. اذا تنخدمو في تري باس طونسيون. هنا انا عندي هنا المارون، البلون دو مارون، لو جون، بلو جون، لو بلون دو جون. اذا اش غادي ندير هنايا؟ غنجي هنا غنزيدهم، عندي هنا روج غنكتب ليه قدامو، غنكتب ليه قدامو بانني خديت معاه المارون، غندير ليه زائد. هنا البلو غنزيد عليه بلون ديال المارون. اذا هذا البلو زدنا عليه البلون ديال المارون، هذا زدنا عليه لو جون، سميتو لورانج. تنحط لو بلون بليس لو بلون ديال لورانج وتنخدم بحال هكا. اذا باش هاد الورقه اللي كتبت عندي هنا غنخدم فيها هنا في ليكرون، وغادي نمشي نخدم بها هنا عند البورتي، وكذلك هنايا منين ندير ناخذ اللون اللي خديت، لان هذا جاي من الباب وطلع لهذيك الباطمه،
وهذا اما لانترفون اما مشى للكوزينه ولا طلع مثلا لا تيراس. ولا كاينه واحد القضيه، واحد الاشكال تيديروه الالكتريسيان، انهم تيزيدوا ايكران اخرى وتيشدوا نفس الخيوط تيديوهم. فهذيك غنشوفوها ان شاء الله في حصه اخرى، لان تتخلق مشاكل او نيفو ديال لو ترانسفورماتور اللي كاين هنايا. هذاك لو ترانسفورماتور ليمونطاسيون دي كوباج اللي كاين هنا تيعطينا ديك 14 فولت، لان لا فونكسيونمون ديالو كيفاش تطا هنايا. الوقت اللي تجي انت تابويي هنا، هاد الكاميرا ما تيكون فيها والو، تكون عندك غير جي ان دي اللي جايه وتو ديال الاوديو. ولوتو ديال الاوديو اذا هادو قلنا تنكتبوهم فوقا وتنجيو عاوتاني ملي تنبغيو نديروها تنديرو حتى هنا نفس. تنجيو المارون غنركبوه في هاد الفيس، المارون لو بلون مارون غنركبوه هنا، لورانج غنركبوه في الثلاثه. اذا الا كتبناهم فوقا درنا روبيراج ديالنا فوقا غنجيو حتى هنا غنديرو نفس الروبيراج. وكان احسن تكتبهم انت في تلصق واحد التيكيت وتكتب فيها شنو درتي في لاغيير ديال سميتو، باش الا جا الكتريسيان اخر وتقطع عليه الخيط ولا شي حاجه عارف فين كان هذاك الكولور. كذلك في الانتيليفون، كذلك اللي قلنا ان الوقت ملي تكون انت دابا مركبهم اليمونتي، تيكون اليمونتي غير لي ترونسبو و ليكران اون اتون ديال لا سونري. سينو لا بغيتي تشوف شكون اللي في الباب، عندك هنا تابويي هنا تتشعل ليكران تتشوف شكون اللي في الباب. بغيتي لاكاش ها هو، ملي تتشعل تتهز تدير لاكاش تيحل. ما عليناش. هنا فيه لا سونري الا بغيتي تحبسو، فيه الا بغيتي تطفيه كاريمون، فيه الا بغيتي تزيدو تنقص في الصوها ولا. قلنا هو كوما هنا في البورتي ديال كوماكس ما تيكونش اليمونتي، لان تتكون غير جي ان دي اللي جايه اوتور ديال الاوديو. اذا الوقت اللي تيتلاقى جي ان دي تيتلاقى الجوج مع الواحد تيعطينا الصونيت. وهاد الطريقه يمكننا نجربوها هنايا باش نعرفو بان تيصوني كاع ما هبطناش لتحت. تنكون خدام تنجي هنا تنشد لو بلو تنلاقيه مع المارون اللي قلنا نضو منو البال، هو هاد لو جون لانه هو البليس الفي سي سي تنحبسو. ما خصوش يتلاقى ليا مع جي ان دي، ما خصوش يتلاقى ليا مع حتى واحد في هادو، ماديرش ليا كور سيركوي مع شي واحد فيهم، وبالاخص مع جي ان دي ومع الروتور ديال الكاميرا مع سينيال فيديو. اذا الوقت اللي تيتلاقى هذا لا سونري او ميم طون تتجي الفي سي سي تتخرج من هنا، كاين واحد لو غولي لداخل، هذاك الغولي تيخدم لاكاش ما تيتاليمونطاش من لو سيستيم، تيتاليمونطاش من لو سيستيم ديال الايكران، تيتاليمونطا بترونسبو سيباري. معناها الا بغيتي تخدم لاكاش تدي ان ترانسفورماتور سيباري، ترانسفورماتور عادي ديال 12 فولت ديال لاكاش بحال هذا مثلا، بحال هاد لو ترانسفو تيدخل 220 وتتخرج 12 فولت باش تخدم لاكاش. وتخدم لاكاش يمكن تخدم اي حاجه، لان هنا كاين رولي، كاين رولي تيتسد هادو بحال هكا، رولي تيتسد هنا، كاين غير رولي تيتسد. ملي تيتسد هذا تتكمل الضوء ديال لو سيركوي لاكاش تاليمونطا. مع العلم ان الى جينا نرسمو هذا لاكاش لو سامبول ديالو هي هادي، باش يجي عارفها. هذا هو لاكاش. اذا هذا الخيط ها هو غيجي هنا، وهذا غير فين غيمشي لو ترونسبو، هذا هو لو سامبول ديال لو ترونسبو. هاد لو ترونسبو تيخرج 12 فولت من هنا وتيدخل من هنا 220 فولت. وانا تنفضل هاد 220 فولت اللي هنا داخلت تبروتيجيها بواحد لو فيزيبل ديال
اذا هذا ليكرون، كاميرا، البورتيي كاميرا، انترفون ديال الجهه الاخرى، هذا لونجيستر. ولكن ما تنخدموش الا ما خدمناش تنردوا البال مع هاد لا ليزون اللي كاينه ما بين 3 و 4. تيخصنا ديما ندير لو 1 2 3 4. هذا روج، هذا بلو، هذا جون، هذا بلون، هذا لو روج اوديو هو الان. 2 GNT, le jaune VCC, le blanc فيديو. إذا هنا قلنا لو روج هو الاوديو، لو بلو هو GNT، لو جون هو الفي سي سي 14 فولت، بلون فيديو. إلا عندنا التي في غندخلو الاف في، غناخدو هذا هذا فيديو اللي هو هذا، وهذا GNT. ندخلو فيديو و GNT غتشعل لينا التي في، سينو تنديوها الدي في ار. ولكن تنديرو ديتيكتور دي موفمون، ديتيكتور دو موفمون باش يمكن ليه يخدم. هادشي اللي كاين. هذا يا كاميرا بورتي، وهذا هنا ليكرون. هنا غنحيدو هذا، غنشوفو العملية التطبيقية. إذا غنخدمو ب4 الخيوط، غنبداو إن شاء الله. طلعنا للطبقة الفوقانية اللي فيه هذا ولا الشامبر ديال لافون. غنركبو كما قلنا، خدينا في روبير ديالنا، خدينا الواحد، جوج، 3، 4. الواحد اللي هو الروج، الثاني اللي هو البلو، الثالث اللي هو لو جون، الرابع اللي هو البلون. اذا مع كنا خدينا الواحد هو لو روج، خدينا الجوج هو لو بلو، 3 هو لو جون لو بلون. اذا هذا لو روبير ديال الكابل. اذا مع من غنديو الاول، غنديو مع المارون، الثاني مع لو بلون ديال المارون، الثالث خدينا لورانج مع البلون ديال لورانج. اذا هادو هما اللي كتبنا عندنا في الورقه غنخدمو عليهم. كما تشوفوا دابا نركبو هذا. اذا من بعد ما ركبنا لي كابل في بلايصهم ها هما، نحطو هذا هنا نخليوه.
هاد الخيوط ديالنا اللي خدمنا بهم هما. إذا قلنا الماغو مع لو روج اللي هو لوديو، هو من الأحسن اللي تيخدم فسميتو يكون حافظ هاد لي غوبير باش يجيه ساهل في لو كونترول ديال لو ديفو، من حيث الفيريفيكاسيون ولا سميتو يجيه ساهل. ومن الأحسن إلا لقيتوهم يتسوداو بالفيغاسودي ويتسكوتشاو ويبعدو على بعضياتهم، ودار ليهم لاكين تيرميك اللي هي هادي، هاد لاكين اللي تيمكن لينا نديو ليها شو ولا غير بريكي، وغادي تجمع باش ما يدخل لا ما لا والو، تكون بون ايزولاسيون. ولا على الاقل راك غدير سكوتش تلاقي الخيط مزيان، ما ديرش واحد التلاقيات يديروها بعض الناس الله يسمح ليهم. انا دابا سندير غير تلاقيه باش نيسايي. اللي قلنا ديما هو هاد الصفر خصو يبعد يتسكوتشا هو الاول، لانه هو الفي سي سي، ولا مشات تلاقى ليا مع هادو اما يضرب ليا الكابتور ديال الكاميرا ولا يضرب يخلق ليا مشاكل اخرى. اذا انا غادي نهبط للبورتي دابا، هادي الطبقه الفوقانيه، هادي البريمير ايطاج، هادي الدوزيام مثلا، ولا لا تيراس فيها غير لانتيفون ما فيهاش فيديو، فيهاش تلفازه. اذا دابا انا هنا في الباب غادي نركب هذا. كملنا البورتي، ها هو كيما تتشوفوه، كملنا لو مارو، لو بلون دو مارو، لورانج، لو بلون دو لورانج. هما ساهلين تتحضرهم، هذا هو باش مزيان كوماكس. واحد القضيه تيخصنا نوبيريو لي كابل ديال لانتيرفون باش ما يتخلطوش لنا مع ديال الفيديو، ولا حتى الا كانت عندنا بورتي 1 بورتي 2 تا هما نوبيريوهم. اذا هذا غنديرو فيه اي، عندنا واحد، وهذا حتى هو غنلقيو ليه خيوطو. هادشي تيخصو يكون مسكوط، دا ليه سكوتش ديالو. اذا غنركب كل واحد في المكان ديالو. اذا ها هو غنركبو ديال البورتي الفوق في بلاصتو، نشوفو الاتجاه ديال الفيش، ونركبو الثاني في بلاصتو. نتوما قبل ما تطلقوا الضو تيخصكم تيزوليو لي كابل اللي لقيتو، كلشي يكون مزيان في البواتي لداخل. انا دابا غير باش نجرب خيوطي. اذا انا دابا هنايا البريمير ايطاج، لا تيراس، البورتي، الباب، هذا هو الباب. على بركة الله غادي نبونشيو لاليمونطاسيون. مع العلم ان لاليمونطاسيون تتكون على غير ديال، ومن الاحسن الكابل ديال لاليمونطاسيون ما يدوزش مع الكابل ديال لانتيرفون. وكاينين البعض تيصيفطو هذيك 220 لا باس طونسيون تيصيفطوها مع تري باس طونسيون في نفس الكابل، هذيك انتي هادي اصلا، وتتخلق مشاكل، ويمكن تسبب لا قدر الله في لانسوندي، تسبب في الحريق. هنا كما تتشوفوا في لانستالاسيون، عندي في لانستالاسيون الكتريك عندي لانتيريبتور ديفيرونسيال هنايا، وعندي لي ديجونكتور ديال البروتيكسيون. دونك هاد لانتيريبتور ديفيرونسيال تدخل فيه لا بروتيكسيون ديال لو كور ايمان. انا عندي هنا تري سونسيبل، هذا 10 ملي امبير، لان غنشوفوها. وهذا بوطون تيست كما تتشوفوا مع كان فيه الضوء، ها هو ملي تيكون الضوء تيتقطع بالبوطون تيست. دونك انا عارف بان عندي الضوء هنا اصلا، ها هو
هنا دابا جا السيد صونا. كيف ما شفتو مني صونيت التصويره ما طلعتش لسبب، وهو ان هذاك الفيش اللي قلنا ديال لونغوجيستور اللي فيه من 1 حتى ل7، قلنا خص 3 و4 يكونوا مجموعين بجوج، عندهم واحد الفيش تيخص يكون هاكب. الا ما كانش هاكب لونغوجيستور، الا كان هاكب تيكون الفيش ديالهم، ما كانش تيخص هاد الجوج يتجمعوا اللي هما 3 و4. هذاك الشيء علاش ما خدمش، علاش بانت لينا نشوفو دابا السيد جا صونا. كما تتشوفوا الصورة طلعت مني صونا السيد. اذا غادي نجاوبوه. الو الو، السلام عليكم، شكون معايا في الباب؟ السلام عليكم، شكون اللي كاين في الباب؟ اييه واخا سيدي حنا نحلو. سمعتوا هاد الصوت؟ انا عاودتو 3 المرات، هو الصوت ديال هاولي اللي دوينا عليه. الا سمعتوها هما تيصونيو بجوج في دقه وحده، وليكرون شعلات. اذا بون فونكسيون. غنشرحو الشيما الكتريك ديال لاكاش. لاكاش هو هذا لو ترونسفو سيباري اللي تنديرو ديال 222 فولت التيرناتيف. هذا بوطون تيمكن لينا نزيدوه الا بغينا نزيدوه، الا كان بغينا نزيدو بوطون بوس واحد الباب، باش الا كان شي حد خارج من الدار بلا ما يشد لا ساقطه لا والو، البوطون ابوي هاد البوطون بوس تيتحل ليه الباب. غنشوف عندنا هنا في هاد البورتي هذا كاين هاد الرولي، هذا هو هذا كامل فيه ان بوبين وفيه كونتاكت. الوقت اللي نبيو في هاد البوطون هذا ديال الساوت، هاد الرولي تيوقع فيه ليكسيتاسيون ديالو، تيتسد هاد الكونتاكت، لو سيركوي 12 فولت تيكمل الدورة ديالو، الكاش الكتريك تيحل الباب. هذه الفونكسيون الاولى. الفونكسيون الثانيه تيمكن اي واحد في الباب يجي كاين هاد البوطون بوسوا تنزيدوه في الباب، تيكون اون باراليل مع دوك اللي جوج ديال لي كونديكتور اللي خارجين من البورتي، هاد جوج لي فيل نوار هادو هما اللي غاديين هنا، تنجيو اون باراليل معاهم، تنديرو ان بوطون. دونك الا سدينا هاد لو بوطون كيما تتشوفوا، لو سيركوي غيكمل الدورة ديالو، غادي يمشي يدوز على لو بوطون، غادي يمشي غادي يسد لاكاش، غادي يخدم لينا. لو ترونسبور تنبروتيجيوه بواحد لو فيزيبل ديال 1 امبير، باش الا وقع شي كورسيكو نيفو ديال الكاش ولا سميتو. هاد لي فيزيبل كاين لي بورت فيزيبل تيركبوه في الجناب ديال، يركبوه مع الفيزيبل ديال في الطابلو ديال الدروج، ولا شوف بروتيكسيون فين كاينه. هادشي اللي كاين في لاكاش الكتريك. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هادشي اللي شفتوا اليوم.
إن شاء الله نتلاقاو في حصة ماجية إن شاء الله، وفيديو فون آخر وشروحات أخرى. وما تنسوناش من الدعاء ديالكم بالخير ومن الدعم ديالكم، وشكرا لكم وللجميع. أتمنى أنني نلقاكم على أحسن حال.